سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رفيع السماء بغير عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جمد، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق فلم ينس أحدا، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان علي الأعلى سبحانه وتعالى، سبحان الله وبحمده حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك.